الفوق كاروات، تحت كاروات، البيبان كاروات، ال carrelage كاروات، الجماعة اللي تعقب من ثم كاروات، خدامه كاروات، كل شيء كاروات. هاي لحقنا باش ندخلوا زعما الباب، الباب تاعها يتحل اوتوماتيك، تسمى تقدم يتحل، ما تقدمش ما يتحلش. سقسيت انا واحد السيد ثم قلت له الحاجة كيف يتحل الباب هذا؟ قال لي ها كيفاه وكيفاه، قال لي قدم لل X هذا، قدم قد يتحل الباب، عندك 5 secondes لازم تدخل. انا دخلت، هي كانت شوي مسكينه دخلت انا، هي قعدت لبرا. ها قلت لها شوفي كاش واحد داخل دخل يدخلك معاه، انا ما عندي ما ندير لك. شوية هكذا واحد السيد عاقب دخلها معاه، دخلت دخلنا لل restaurant واكتشفت انا بلي ال restaurant هذه غالية، مطفين الاضواء وكل مشعلين الشمع. انا قلت راح لهم électricité والله ما سلكوش électricité. دخلنا في الظلمة ندغمسوا انا وياها في الظلمة. حكمي يا مخلوقه منا، حكمي لك شمني خطفك، حكمي انا ما نشوفش مليح، حكمي. لحقنا واكتشفت انا بلي ال restaurant هذه غالية، دايرين واحد الموسيقى منقصين لها مرة باش تسمع لازم يدي راكب. لحقنا هكذاك في الظلمة، الطابله الاولى كرشيت فيها، ها حبسي نزيدو شوية نخرجوا لفلسطين، ها حبسي بالله ريحي. قعدت انا وياها، سمتني هي منا في كرسي وهي انا في كرسي، بيناتنا طابله، بيناتنا ربي في الحقيقة. وقت انا باللي ال restaurant هذه غالية، منين قعدنا داروا بينا ربع خدامه، واحد منا واحد منا واحد منا واحد منا، وفي ربعه لابسين des costumes حاطين بابيون، ما نعرفش حتى نسميه، طايشين des papillons هكذا. انا نحسب جات الحكومة، تخنزير مداير حاله. نشفع على الاول à peu près برك. واش قال لي؟ قال لي يهضر ب l'anglais، l'anglais تاع الامريكان. قال لي والله مانيش شافي c'est à peu près. Welcome. You are very nice in this. Why? Why you are in this morning? Welcome. Deuxième عرفتو باللي فرنسي. قال لي bienvenue. Faites comme chez vous et n'oubliez pas que vous êtes chez nous. ال troisième نعرفه صاحبي كان خدام معايا نص لسان مسكين. قال لي اسمع تخندرة، او لا انا ما تقوليش ما عندي الطوارات ولا تلف لي ولا او لا هنا تلاك واعر تاع نختل الماعن، عندنا الخدامة اللي يختلوا الماعن التلكات. عجبني ال quatrième. طلع الانسة اللي معايا وقال لي يا هذه مدامتك تسخف تسخف تسخف. قلت له روح روح عاوتاني تسخف، روح روح، هذه مش هضره هذه، راه جيبونا ناكلو، روح. قعدنا وقت انا بلي ال restaurant هذه غالية. منين قعدنا جيبونا les bouquins هذو، هاد الكتابات هكذا. انا جزائري، منين عطاني الميني، مش ال mini، menu بال u. حليت المينيو هذاك، انا جزائري و algérien. منين حليت الميني عيني يطيحوا على les prix قبل les plats. نشوف غير في الصفافر معمرينهم بالصفافر، كاين رقم واحد والباقي وراها وكل الصفافر، تقول des arbitres اللي كتبوهم. شفت انا، شفت حوست على صاحبي الفريد، حوست حوست حوست. انا على بالي الفريد كي يطلع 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 يدير 7000. Okay عيطت لهذاك اللي سربي قلت له الشاف وانا عندي l'estomac. اعطيني شوية فريت برك الا كاين. ما كانش دزو شريونا. والله نقول لك دير 12,000، c'est pas la peine. خلي جيب لنا طرف كبده خير من شي بطاطا. هيا صح، دير لي طرف كبده كنت تصيب هكذا برك. انا ما ناكلش، بس راني ندير ريجيم انا. شفت المعلومة مخلوقه اللي معايا، لقيتهم يوصلوا لها بالكرارس. خدامه في 7 يوصلوا. هذه الكروسه نتاع السلاطه، هذه كروسه نتاع الشربه، هذه كروسه نتاع اللحم، هذه كروسه تاع الدجاج. تلمو كثروا الكرارس دخلوا بوليسي من برا ينظم المرور. اروح اروح. هاي السلاطه فوت فوت. الشربه بالزم سيري دروات اسمع بالعقل. بس يخلصوا الشربه. اكترق الفيروز. هاي صاي سلاطه عقب الشربه. اللحم هو الاخر، مع ربي ياكل اللحم هو الاخر، خليهم. اكلينا خلصنا، هي تاكل. هي تاكل، هي اتكلت على ربي وكلات. وانا ملي دخلت انا ندير هكا، ربي بقى يستر، ربي بقى يستر. خلصتي واش مخلوقه صايمه الدهر والله يا سيدي. كي ماكله حانوت. خلصت تقرعت، جبدت هذاك اللي نقيو بيه ودارت ليا. منين دارت ليا قلت لها واش هذا وين شفتيني؟ قالت لي اسكندر. قالت لي لا عينك يعني جيت تخطبني، لا عينك يعني جيت تخطبني. ارواح البابا قول له راني نحوس على الطفلة اللي تنشر الزاوره الحمراء بالخميس على 9 تاع الصباح. عاودي عاودي. قول له راني نحوس على الطفلة اللي تنشر الزاوره الحمراء بالخميس على 9 تاع الصباح. كذا دخل داركم ولا دخل فيسبوك؟ ليه هذا كله؟ قالت لي هنا، قالت لي احنا عندنا البنات بزاف ورانا في 9 ونشبهوا لبعض، انا تخاف تجي تخطبني تدي اختي. قلت لها في قلبي اختك لو كان ما تاكلش هكذا ولا ندي اختك خير. هيا منين خلصنا الماكلة جينا وقتها فقدنا باللي ال restaurant اللي غالية. كي نضنا ضربنا واحد النص ساعة لحقنا la caisse. لحقت la caisse لقيت واحد السيد مطيش فيها واحد ال costume دير واحد 23 مليون. calculatrice بدا يحسب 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 وانا نستنى، هو يحسب وانا نستنى. استنى كيما راكم تستناو، بس ماشي نفس الاحساس. انا راح نسلك ولا ما عجبتيش calculatrice دز عليه، دخل حل ال micro portable، دخل اليوتيوب. ايوا مثلا الانيسة ما كلتش ماكله تاع الجزائر تاع الاسبان، ضرب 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 ضرب، قال لي 1400. قلت له كاين 1400 من 1400، كاين 1400 اللي يخلي لك الصرف، وكاين 1400 اللي نطيح لكم من لهنا. قال لي non 1400، قال لي 14,000 دينار، 1,400,000. اخاه انا قلت له في قلبي، قلت له انا لو كان نحسب، انا في عمري 35 سنة كون نحسب قد راني ماكل في دارنا وبرا واحد 120,000 ما ديباسيش. كانت المرحومة كانت ما ربي يرحمها دير لنا كسره بالبن، كسره بالبن، كسره بالبن، كسره بالبن، نهار نديكوتي وديرنا بالكسرة، البن بالكسرة، البن بالكسرة، البن بالكسرة. هاي السلام عليكم. اليوم نصمروك هنا زدت 5 دقائق. يعني وهذه القهوة غالية ولا ماشي غالية؟ غالية غالية. الو سولي يعطيك الصحة، بارك الله فيك. يا اخي قلت لك عندك le corps il est là, tu maîtrises bien le corps تاعك، les démarches، les personnages، l'art de raconter عندك. وعندك هنا جبت لنا حاجة جديدة، le leitmotiv à chaque fois هذيك تاع حسيت باللي ça تشوف وحده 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 le leitmotiv à chaque fois، à chaque fois ça تدخلها في. وبالتوفيق ان شاء الله، نعطيك 8 على 10. بارك الله فيك. شكرا.